شباب، اريد اقول لكم شغله، اعطيكم معلومة ماينكرافتيه: اقوى بث ماينكرافتي بالعالم داخل موسوعة جينيس اللي هو بث مال تكنوبليد. البث مال تكنوبليد ماخذ موسوعة جينيس للارقام القياسيه، اقوى بث ماينكرافتي بالعالم، 900 الف مشاهده لتكنوبليد. فاحنا نحاول نكسر الرقم القياسي، راح يعني يصير ان شاء الله. شباب، ركزوا وياي، يوم 1/1/2026 على منصة الكيك، هذا حسابي نفس حسابي بالماينكرافت، okay، الساعة ب7، الساعة ب7 بالليل بتوقيت العراق والسعودية. تعالوا شباب. فحبايب، اريد وقفتكم وياي، اريد وقفتكم، نحاول نكسر الرقم. هسه احنا عندنا 12 مليون، ما نقدر نتواجد فد مليون؟ والله المفروض نقدر. على منصة كيك، حمل تطبيق كيك. نعم شباب.